بسم الله الرحمن الرحيم. يا حميد يا محصي يا حميد يا مبدي يا محصي يا محصي يا محصي يا مبدي يا مبدئ يا محصي يا مبدئ يا مبدئ يا معيد يا محيي يا معيد يا مميت يا محيي يا محيي يا محيي يا مميت يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا الله يا مذل يا الله يا معز يا الله يا بصير يا الله يا سميع يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا رب يا مقيت يا رب يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله يا حسيب يا الله يا رب يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رب يا رحيم يا الله اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا حميد يا محصي يا حميد يا مبدي يا محصي يا محصي يا محصي يا مبدي يا مبدئ يا محصي يا مبدئ يا مبدئ يا معيد يا محيي يا معيد يا مميت يا محيي يا محيي يا محيي يا مميت يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله
الله يا مذل يا الله يا معز يا الله يا بصير يا الله يا سميع يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا رب يا مقيت يا رب يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله يا حسيب يا الله يا رب يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رب يا رحيم يا الله اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا حميد يا محصي يا حميد يا مبدي يا محصي يا محصي يا محصي يا مبدي يا مبدئ يا محصي يا مبدئ يا مبدئ يا معيد يا محيي يا معيد يا مميت يا محيي يا محيي يا محيي يا مميت يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا الله يا مذل يا الله يا معز يا الله يا بصير يا الله يا سميع يا رب يا شكور يا غفور يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله يا رب يا مقيت يا رب يا مقيت
حميد. يا الله يا حسيب يا الله يا حسيب. يا الله يا رب يا الله يا رب. يا رب يا رب يا رب يا رب. يا الله يا الله يا الله يا الله. يا رحمن يا رب يا رحيم يا الله. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات